داكوغ. عاوتاني هاد واحد في هادو غنديرو ليه لا نيغاسيون ديالهم، بيان سور ما غنديروش لا نيغاسيون دو ا حيت اللي درنا لا نيغاسيون دو ا غنرجعو لهادي، دونك غنديرو البي، دونك غتولي عندنا لا نيغاسيون دو ا فوا لا نيغاسيون دو بي، وعاود غنديرو لا نيغاسيون ديال ا. علاش؟ حيت الا درنا لا نيغاسيون لو بي غنرجعو لهاد لو كا هذا، بغينا حنا نزيدو يعني نديرو غيكون عندنا نورمالمون 4 كا، غنديرو ا غنديرو لا نيغاسيون ديالها وغتولي عندنا نيغاسيون دو بي. فوالا هادشي رسم هادي مزيان. دونك ا بوان نيغاسيون دو بي. داكوغ. فهنايا غادي تبقى عندنا سي بوحدها، دونك سي هنايا غتبقى عندنا فيها هادوكا يا اما سي يا اما نيغاسيون دو سي. داكوغ. دونك شنو درنا؟ نعاودو قلنا غادي ناخدو ا و بي. بيان سور كيكون عندنا 3 ليمون بغا كناخدو غير جوج، هنا غادي يكونوا عندنا جوج. الا كان عندنا 4 ليمون مثلا كان ا و بي سي دي، هنا غنديرو ا و بي وهنا غنديرو سي و دي، وتا هما غنبقاو نلعبو بهم هنايا فهاد لابارتي غنلعبو فيهم كيما لعبنا ب ا و بي. بيان سور هادشي ما فيهش اللعب. ا و بي خدينا ا و بي. في الاول اش درنا لا نيغاسيون ل ا، عطاتنا نيغاسيون دو ا فوا بي. من بعد درنا لا نيغاسيون دو بي. علاش درنا لا نيغاسيون دو بي؟ حيت الا درنا لا نيغاسيون ديال ا اش غيوقع؟ غتولي لا نيغاسيون ديال لا نيغاسيون غتطير وغترجع لنا ا بي، غتعطينا ا بي. غنكتبو هنا ا بي، ولكن الا كتبنا هنا ا بي وحنا هنا ديجا عندنا ا بي، نكا اللي غيتعاود ما عندها حتى شي معنى. داكوغ. دونك درنا لا نيغاسيون بي. فوالا شنو عطاتنا؟ غنديرو لا نيغاسيون لداك الاخر عاوتاني. دونك درنا لا نيغاسيون دو بي، ما نعادوش عاوتاني نديرو ليه، غنديرو الاخر صاحبو، غنديرو لا نيغاسيون ل ا وغيعطينا لو كا هذا صافي. هنايا ما بقاش، حيت الا درنا عاوتاني لا نيغاسيون بي غنرجعو ل ا بي لهنا، ما عندها حتى شي معنى. فوالا. دونك كيفاش غادي نختازلو هادي؟ كنبداو غير كنكوشيو. اش كنديرو؟ كنجيو كنقولو هنا عندنا نيغاسيون دو ا بي نيغاسيون دو سي. فين هي نيغاسيون دو ا، دونك نيغاسيون دو ا بي، دونك هي هادي نيغاسيون دو ا بي اي نيغاسيون دو سي، دونك هي هاد لاكاز هادي. دونك نيغاسيون دو ا بي ها هي عندنا هنايا مع نيغاسيون دو سي، دونك هي هاد لاكاز هنايا كنكوشيوها صافي. عاوتاني كنجيو كنقولو ا بي ها هي ا بي مع نيغاسيون دو سي، دونك هي هاد لاكاز هادي. من بعد كنجي عاوتاني نشوفو هادي هي نيغاسيون دو ا بي مع سي، دونك نيغاسيون دو ا بي فين هي نيغاسيون دو ا بي مع سي، دونك هي هنا. فوالا حنا دابا ليطاب الاولانيه درناها كوشينا في لا طابل دو كارنو. من بعد هاد اللعيبات هادو غنجبدو منهم ليكسبرسيون فينال ديالنا بطريقه سهله وزوينه. دونك شنو هي الطريقه؟ فيما كاينين الجوج ديال هاد لي تروك اللي كوشينا بهم، فيما كاينين جوج ملاصقين، يعني مثلا الا كانت عندنا مثلا كاز يعني كوشينا هنا وكوشينا هنا باغ اكزومبل، هادو راه مبعدين حيت ما بيناتهم كاز فارقاهم، فهمتي؟ دونك هادوك ما محسوبينش، حنا غناخدو غير دوك اللي ملاصقين. دونك هادو ملاصقين وهادو عاوتاني ملاصقين، وبيان سور كيكونوا ملاصقين يا اما فيرتيكالمون اوريزونطالمون. هاد الاكس هذا وهاد الاكس هذا ما ملاصقينش، داكوغ. دونك غادي نجمعوا هاد لو اكس هادو مع هاد الاكس هذا. كيفاش غادي نجمعوهم؟ دونك فوالا نمحي هادي الفوق ولا نخليها بلاش. دونك كيفاش غادي نجمعوهم؟ غادي نشوفوا بعدا هاد اللي جمعنا هاد الجوج بعدا. دونك هاد الجوج هادو بجوجهم بعدا غادي نكتبوا هاد ليكسبرسيون هادي، غادي نكتبوا نيغاسيون دو ا بي، غادي نكتبوها دونك نيغاسيون دو ا فوا بي، وغادي نشوفوا ما بين هاد الجوج هادي شنو هي ليكسبرسيون اللي كتبدل. ليكسبرسيون اللي كتبدل هي سي، دونك سي و سي بار بلوتو سي و نيغاسيون دو سي، دونك فيهم بجوج. هنا كتكون عندنا سي وهنا كتكون عندنا نيغاسيون دو سي، دونك غادي نحيدو هذيك اللي كتبدل اللي تكون كتاخذ راسها كتاخذ هي اون فالور كتاخذ الكونترير ديال سا فالور كنحيدوها. دونك غادي نحيدوها بيان سور، غنديرو بلوس غنجمعوها مع هادي. هاد ليكسبرسيون هادي اش كتعطينا بيان سور بعدا سي بار هذيك كتبقى كونستانت. دونك غادي نكتبو نيغاسيون دو سي ياك،
وفاش غادي نضربوها هنا